كل حال عدم قدوم محرز الى المنتخب الوطني يقدر يكون يعني على كل حال هما راهم يحكوا، قال لك il est blessé، لكن تكون عنده certificat par exemple اللي هو راه مصاب. عجل الصوالح هادو généralement لازم نقبلوهم بالحقائق، ça veut dire عنده les preuves وعنده certificat باللي il est راه مريض، ça veut dire يبريزونتيها، ما يقدرش يخبي parce que هو يحب الجزائر déjà وما نقصوش من القدرات تاعو. c'est un joueur اللي مد للجزائر يعني على كل حال واش يقدر، ولكن احنا كجزائريين نعتبروا هذه يعني خسارة لينا، لان محرز كما يقولوا القدوم تاعو ولا الوجود تاعو في الفريق الوطني راه حافز كبير ومهم بالبزاف. حتى يعني كما يقولوا كانوا بعض العوامل اللي كانت في la Coupe d'Afrique اللي كانت عنده يعني اسوء نقدروا championnat اللي جوزها بالك في حياته كاع، عجل من بعد نولوا نبكوا على الاعلام. كانت عنده يعني vraiment شغل حاجة اللي قعدت له وصمة في قلبه، لكن احنا ما نقصوش من القدرات تاعو. لوزتي هي أقراص مطهرة ومرطبة للحلق، تساعد على تخفيف احتقان الحلق والأنف وبنكهات مختلفة. متوفر في الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.